اييه. هنا هو الستيلو كنا كنكتبو به. الستيلو كنا كنكتبو به. عرفت فين ضاع؟ لطيف، لطيف، يا ربي السلام. والله ما عرفت فين طار يا صاحبي. يا ربي يا ربي. حداك شوف تطلع سنة السيلو مشى. ها هو لقيته. الحمد لله. ها هو لقيته. اش تماك الله قلتي لي خديجة؟ عندي 30 عام من كازا. خديجة ياك؟ ياه. ساكنة حاليا في كازا؟ فين في كازا؟ اش من جهة؟ انفا لا كنتي كتعرف. اونفا. خديجة كازا، شحال في عمرك؟ 30. 30. فايته مزوجه؟ لا. عازبه؟ لا، واليوم عيد ميلادي. ياه. ياه. يا سلام يا سلام. عندي الزهر والله طلعت معاه. والله تنعطيك cadeau بالله من عندي، تقبلي؟ لا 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 لا، انا cadeau طلعت معاك في اخبارك اقسم بالله. لا انا نعطيك واحد cadeau ديال عيد ميلاد. لا واحد الله شوف. يكبر بك والله. ها واحد القليب، ها قليب، ها. لا يخطيك، لا يخطيك. ها هو قليب عندي. الله يكبر بك، الله يكبر بك. شكرا شكرا، الله يكبر بك، الله يكبر بك. والله يبارك لك في العمر. امين. طاعتي وحسن عبادتي. امين يا ربي امين. خديجة 30 عام، ساكنة في الدار البيضاء، عازبه، وما عندك لا برية لا والو بعدا؟ لا الحمد لله. الحمد لله. وكتصلي بعدا؟ ضروري. هما كيعطوك القلوب، هما عطوك حوته كاع. لا ما يمكنش. شكرا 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 شكرا، الله يعطيكم. واو سير يا فقيه، يا ربي نصرك، يا ربي يعطيك صحتك، يا ربي يخلي لك اللي كتمنى يا سيدي ربي. شكرا شكرا، الله يفرحكم، الله يفرحكم، الله يفرحكم كما فرح الزرافه. الله يفرحكم، الله يعطيكم الخير، الله يعطيكم الخير والله. شكرا شكرا والله. انت شوفي، انت وجهك وجه الخير، تستاهلي كل خير. لا لا يخطيك، لا لا يعطيك، لا لا يحاشمنا والله، لا لا يخطيك، لا لا يخطيك الفقيه. الله يعطيك صحيحتك، لا لا يخطيك. شكرا شكرا لكم والله، الله يكبر بكم كما كبرتوا بيا، الله يكبر بكم. قولي اختي خديجة، شنو كدير في حياتك؟ خدامه. خدامه فاش؟ خدامه commerciale في la salle sport. اما داير صيفطوا لك حلوة ديال عيد ميلاد. الله يكبر بيكم شكرا كاملين. قلت لك خدامه commerciale في la salle sport. مزيان. وهاد السيد اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ ها شكرا شكرا. يا سيدي ربي الله يفرحكم. شكرا الله على عيد ميلاد. شكرا شكرا الله يا سيدي ربي الله يفرحكم والله. رفقي الله يفرحك. شوف انا هاد ولد الناس اللي بغيت والله، انا الحاجة اللي نقدر نقول لك هي يكون كيخاف الله ويكون ولد الناس وكيبغي والديه وكيخاف الله. انا هادشي اللي كنطلب من هاد ولد الناس، يكون راجل وباغي يزيد القدام، وما عنديش مشكل زعما نبدا معاه من زعما من ال zéro، ما عنديش، المهم غير يبغي يكون avancer يزيد القدام. هادشي اللي نقدر نقول لك. ولا العمر ديالو ما قلتيش العمر ما بين العمر من 30 حتى بحال هكا حتى 40. من 30 عام حتى 40 عام. واخا وصافي، يعني يكون عام معقول وصافي، هذا هو المهم. هذا هو الشيء. bien sûr ما يكونش مبليو، هذا الشيء راه طبيعة الحال ما يكونش مبلي طبيعة الحال. واخا معنا خديجة 30 سنة، عازبة، ساكنة في الدار البيضاء، ما عمرها ما تزوجت، وبغات شي ولد الناس من 30 عام ل 40 عام، يكون عام معقول وولد الناس وباغي يعني يدير يعيش واحد الحياة ديال الحلال في المعقول. هذا هو اللي كاين. الا كان شي ولد الناس معقول ومهتم بهاد السيدة، نشوفوا هاد السيد هذا بان ليا معقول. مرحبا. شكرا شكرا لكم، شكرا. اطلع اخويا. شكرا شكرا شكرا. شكرا. الله يفرحكم، الله يفرحكم. السلام عليكم. الو الو. السلام عليكم سي فقيه، تحياتي. تحياتي خويا، بخير؟ الله يكبر بك، بارك الله الكاميرا ديالك فيك. اخويا، activer الكاميرا. مرحبا، هي الاولى. واش انت intéressé بخديجه؟ Bien sûr، مادام طلعت الا راني intéressé، الحمد لله. مسح اخويا الكاميرا ديالك وشعل الضوء. مرحبا. C'est bon، مزيان. الكاميرا ديالك مسحها وشعل الضوء، راه عندك الظلام. C'est bon سي فقيه. Connexion عندي ثقيلة شوية واقيلا. Connexion. دابا عندك مزيان؟ دير 4G. لا، عندك 4G، دير 4G، ما عندك كون تبلوكا عندك. عندي مشكل ديال الويفي، انا نطفي الويفي ونشعل. دابا مزيان؟ الو. مزيان دابا؟ الو. دابا مزيان، انا كنسمعك. لا، ما عندكش ال réseau ولدي، اسمح لي، ال réseau ما عندكش اخويا. بغينا شي واحد يكون عنده ال réseau مزيان مزيان ديال العقل وديال الانترنت بجوج، يكون شاد عنده ال réseau في العقل وفي الانترنت بجوج، مهتم بها. اللي مهتم بخديجه، في عمرها 36 عام. 30 30 الحال. 30 30 عام، 30 عام، يلا كملتي ياك؟ اييه. مبارك مسعود، 30 عام وبغات شي ولد الناس من 30 ل 40، ياك؟ 30 ل 40. طلع اخويا كامل. اللي مهتم بخديجه يكتب لي مهتم بها في التعليقات، انا غنطلعك. ما عندكش مشكلة كان خارج المغرب؟ لا، ماشي مشكل. يلا، اللي مهتم بها يبان عندي في التعليقات. ياسين، طلع اخويا. مهتم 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 مهتمين. ايمن، طلع اخويا. يامان يامان، شحال من واحد صيفط لي دابا. طلع اخويا، ها هو دا شد دابا، خلي بالي مدير شي بنكه. مزيان. السلام عليكم خويا. خمسين فقيه. كاميرا خويا، الله يرضي عليك. مرحبا بك، تصيفط لي. هذا واقيلا غيكون شي مدير ديال شي بنكه. لا لا، تصيفط لي عافاك. مرحبا مرحبا. ها هي عندك خويا، دير enregistrer. مرحبا، هاي. السلام عليكم. بخير. الفقيه، بخير؟ الله يحفظك. شحال في عمرك؟ عمري 28. سمعت l'annonce ديالها، نتشاور معاك ديك الساعه، لا كان مرحبا لا. اشنو خدام؟ لا، المهم خليتي يهضر. اش خدام اخويا؟ انا عندي محل ديالي opticien. مزيان، الله يسهل عليك. فين ساكن؟ ساكن في كازا. مزيان. اش بالك أخ؟ والله الله ييسر لك يا ربي، ولكن لا. مرحبا مرحبا، الله يود. الله ييسر لك اخويا، الله يجيب لك اللي فيها الخير يا ربي. لا هاني، الله يود. الله يخطيك لهلا. انا درت لك abonné حيت انت مرضي الوالدين ودري ظريف ومعقول. الله ييسر. الله يحفظك الحاج. والله تغنطلعك بوحدك ان شاء الله. الله يحفظك، الله يكبر بك، شكرا. الله ييسر. لا لا لا، راسنا بسلامة اخو، الله يعاون، الله يسهل عليك. صغير عليك ياك؟ عامين ما عرفتش. ضروري 30. المهم قدي ولا كبر مني، فهمتي؟ صغر مني ما عرفتش السي فقيه، ما نعرف. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاميرا خويا. صار داخل كاميرا. ها هي عندك، تفضل. نشعل الضوء. شحال في عمرك؟ في عمري 37 سنة، من طنجة. مزيان. فايت مزوج؟ مزوج ومطلق وعندي وليد. الله يصلحوا لك. مسح اخر الكاميرا ديالك. هي الأولى. هاكا. و اش خدام اخويا؟ خدام، عندي traiteur. ها الاشهارات الملح. واخا زيد. وانت دابا حاليا باغي هاد السيده؟ يعني الصراحة الله معقول، بانت لي عليها صارت لي. يلا هضر معاها. اختي لاباس بخير؟ لاباس اخويا، الحمد لله، وانت؟ اول شي بلاصة يكون فيها l'éclairage مزيان، الضوء. ها انت مزيان دابا؟ لا، دور دور. هاك. ها انت. صافي صافي، مزيان، هضر معاها. عثمان من طنجة، 37 سنة، مجوج ومطلق وعندي وليد عايش معايا. الله يخليه لك يا ربي، الله ييسر لك. الله يرحم والديك اختي ديالي، بارك الله فيك. الله يخطيك، الله يخطيك. ايوا ما عرفتش دابا المشكله، ما قلتش الفقيه، خصني normalement نقولها ليه. الوليدات، مطلق وعنده الوليدات، اسمح لي. كاين حتى شي مشكل اختي. ليك والله اسمح لي بزاف، ولكن ما surtout عندك الوليد معاك ياك؟ معايش معايا، ياه، باش نجيك نيشان الصراحة باش ما نخافش. وهذا هو المعقول، عرفت. الله يخليه لك والله ماشي بنت الناس يا ربي. شكرا، اسمح ماشي لي. مشكل والله. اختي، سنة سعيدة. علينا وعليك، علينا وعليك، شكرا شكرا. الله يعطيك، مرحبا. الله يعطيك الخير اخويا، الله يحفظه لك يا ربي. بارك الله فيك، بارك الله فيك. الله يحفظك خويا، شكرا اخويا. شكرا سيد فقيه، تحياتي، نهار كبير هذا. تحياتي اخويا العزيز، شكرا. بارك الله. دابا انت ماشي مشكل. مطلق وعند surtout مطلق ماشي مشكل، الوليدات ما كان. ما خصكش يكون مطلق ولا؟ لا، مطلق ماشي مشكل، mais ما يكونش وليدات. واخا، نشوفوا هذا السيد هذا. يا ربي الله يسر. السلام عليكم. وعليكم سي فقي. ياك ما مزوج ومطلق؟ كبير هذا، لا، باقي دراسي. بصح اخر الكاميرا ديالك، اخر الكاميرا ديالك. دابا. حيد حيد لي زياد، كيتعاود الصوت، كيتعاود الصوت. كنتينا لاباس عليك بخير؟ الحمد لله. الو. كتسمعني؟ مسح الكاميرا ديالك، الله يسهل عليك. واقيلا انكسر عندي على الكاميرا، عليها مضبه. لا، دابا مخير، تبارك الله، منور. الله يكبر بك. حياك الله اخويا. اسمي هشام. هشام، اسمح لي، راني كنهز هادي، راه بعض المرات مع القجاحم كاينين في الطريق. وراه حنا ديالك السي فقي، راه ديما لا، ماشي متبعيناك. ماشي دير وجهكم، غير على شي قجاحم تاع حالة الطوارئ بغي ينباع كضربوا فهمت؟ هذا الشيء اللي كاين. قول لي. محشوم، الله يكبر بك. في عمري 31. 31 عام، وفين ساكن؟ تطوان. تطوان، انت شمالي؟ شمالي، اه. مرحبا بك اخي، مرحبا. الله يكبر بك. تحية للشعب في المكان الشمالي ديالنا. والله الا اخي فقي، كنت كنعمل مسرح، كنت كنعمل شوية السينما في الجمعيات، ولكن عندك واحد الهيبة في ال live ديالك. دابا ثاني مرة وانت كتطلعني كتصبرني واحد الرعاده. لا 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 لا. ال live ديالك معقول والله. لا لا لا، حاشا حاشا. الله يكبر بك، شكرا، نعم. هاد السيدة عجباتك؟ ما شاء الله عليها، آية في الجمال وآية في الحسن، ما شاء الله، والله إلا قبلت علينا. انت راك ايه في الجمال، تبارك الله، انت راجل منور. الله يكبر بك، ما نتفضلش قدامك، الله يكبر. هضر معاها، هضر معاها. السلام عليكم. عليكم السلام. joyeux anniversaire، الله يدخل عليك هذا العام بكل ما كتمنى. امين امين يا ربي، امين، شكرا شكرا، الله يكبر بك، شكرا. آمين. بارك الله فيك، الله يحفظك. المهم انا هشام، في عمري 31، من تطوان. مشرفين. المهم موجز، ولكن الخدمة انت كتعرف تطوان فيها شي شوية ديال الوظيفه، ما عمري فكرت في الوظيفه، خدام. donc اللي جاب كما كيقول الريح، راني تماك خدام ياك؟ لا، خدام، عندي الحمد لله خدمة ب salaire fixe، وعندي انشطة اخرى كنقوم بها. المهم انشطة تجارية شويه، انت كتعرف تطوان كتكون محركة شوية في الوساطه، في الكرا، البيع، الشراء، داكشي هذا اللي كاين. الله يسر، الله يسر خويا، الله يلهي يخطيك. امين، بارك الله فيك. الله يسر، يكون الخير. انا هادشي اللي غادي نقدر نقول لك. نسمعوهم، يسمعوهم هو ولا قبل بيهم. اياه السكنه، نكون ساكنة بوحدي. شوف، انا عندي السكنة فوق الوالدين باش نكون صريح معك. المشكل. وماشي شي سكنه اللي هي كبيرة ولا، يعني السكنة اللي غادي وانتينا واش قادرة تنتقل لتطوان؟ عندي دابا انا مشكل اللي عندي هو الوالده، بابا الله يرحمه، كنا غير انا والوالده. حتى انا والوالدة الوالده. والأخ دابا ديالي. المشكلة كلشي كنديرو انا، فهمتي؟ ما نفس الشيء، انا واخا عندي خوتي نفس الشيء، كان انا اللي كان. ولكن عندي اختي في هولندا مجوجه، donc راك عارف الغربة ماشي حداها. دابا فهمتي، اي حاجه، الحاجة اللي نقدر نقول لك بسيطه، الطبيب خصني يكون معاه، زعما اي. انا نفس الشيء. حتى انا نفس الشيء. كون ما كانش هادشي، دابا انت كتعرف ناس تطوان، اوروبا سهلة ليهم، وما مشيناش لاوروبا بسبب هادشي. عرفت. ايوا يكون رضا الوالدين هو اهم حاجه. Bien sûr اخويا. غير الا بغيتي تجيب الوالدة ديالك نحطوها هي والوالدة يقايلوا يتناقروا، ماشي مشكل، يقايلوا يتناقروا من تحت وحنايا الفوق نبقاو نعاودو نفكوهم. بان لك ماما. وهما يطلعوا يفكونا عاود. ماما الله يرحمها. هذا عطاه لك حل زوين صراحه. لا، الحمد لله. الحمد لله. ومنها. الحمد لله التسع موجود، شو تبقي، الحمد لله التسع موجود، عندي الوالدة من اطيب خلق الله. لا، ومنها الوالدة ديالها غتبغي تصاحب مع صاحبتها. انا الوالدة كتقول لي يعمر ليها الدار، ماشي زعما حيت ماما ولا. والله الوالدة كتقول لي تزوج، واخا ما تدخلش عندي، غير سمعها هبطه وطلعها. حنا غير ساكنين. تقول لي صباح الخير، فهمتي؟ بصح انا كنت عندي واحد الوالده. تفضل. لا، بابا الله يرحمه يا ربي الله يرحمه فضل النار. يا ربي فضل النار ويرحم كاع المسلمين. خلى لينا الحمد لله ساكنين في واحد ال quartier زوينة الحمد لله. المهم ما نقدر نقول لك فيلا ديال، المهم petite villa، ما نقولش لك انا فيلا، الحمد لله. انا ماما كتقول لي تزوجي وجي هو يسكن معانا، مرحبا، غيكون ولد الناس. والله ديما كتقول لي مسكينه، غير باش ما نخليهاش، فهمتي؟ فهمتك. المهم الخير فيما اختاره الله، هذا اللي غادي نقوله. الله يخليها لك. لكن الصراحة الفقيه شحال مرة صيفطتي لي وطلعت، ولكن الصراحة طلعتيني مع هذه الانسانه، والله الا فاتت احلامي وما تخيلتهاش بحال هكا. الله اكبر. والصباح وانا كنتفرج وكنبغي نقلب على شي défaut، ما شاء الله ما كاينش. لا يخطيك، لا يخطيك. والله الفقيه وكنت حلمتها ما تخرجش بحال هكا بال couleur. لا يخطيك، الله يكبر بك، شكرا. الله يكبر بك والله. علي تظنك السخونيه طلعت. انا راه مزنق، راه تربينا في الحشمة ولكن كنزعموا شويه. الله، ولكن راه تحمستي بزاف. راه الفقيه شي حاجة اللي تتمناها وما تلقاهاش راه صعيبه. وصلت كاش بان لك؟ انا نقول لك واحد القضيه. قول لي. انا هاد السيد هذاك كنت انا مرا كنت تزوجت. الله يكبر فيك. وصراحة زعما علاش؟ اول حاجة انا بالنسبة لي المراة الا لقات، شو محمد شكرا اخويا، الا لقات المراة، الا لقات مثلا واحد الراجل اللي هو نقي وولد دارهم ولد مو باه وماشي انسان اللي خايب في الاخلاق ديالو، راه هذا هو الاصل، هذا هو الاصل، فهمتي؟ الحمد لله. الامور الاخرى ديال الحياة كتبقى كتجيب بوحدها، كتجيب بوحدها. الشيء ملي كيكون معقول ربي كيسخر كل شيء مزيان. هذاك الشيء والنية الزوينة ربي راه كيسر الحمد لله. السيد تبارك الله من وجهه ما تبارك الله مبشور مبشور مبشور، تبارك الله. الله يكبر بك، الله يحفظك. راه قال لك سيماهم على وجوههم، تبارك الله كل واحد راه كيبان على وجهه. تبارك الله الله، يكبر وباين بك. عليه رضا الوالدين، راه وجه تبارك تبارك الله. الله بحال المراية، اللهم بارك. ميمتك يا ربي وحفظ لي ميمتك كاع الوالدين. بارك الله فيك. بركة شوية راه حسيت براسي. لا هو الصراحة اللهم بارك، اللهم بارك، والله بارك. الله يكبر بك الفقيه، والله ما تفضل قدامك. شكرا الفقيه، والله الله يكبر بك، طلعتينا معاك. آمين. الله يعطيك الخير في خير، وشكرا هاد آمين. الناس كاملين اللي عطاونا وصيفطوا لينا، الله يكبر بكم والله، الله يعطيكم الخير. الله يكبر بكم، شكرا بزاف. لا الفقيه، الا كان العرس ان شاء الله راه انا ما كنفكرش نعدل. ولاتي ندير واحد التصويت ديال الجمهور، كندير واحد التصويت، الجمهور كيصوت لينا في هذا التصويت هذا، كيقول لنا واش هذا ال couple اش برايه، واش يستاهل يتزوجوا ولا ما يتزوجوش. اللي بغاهم يتزوجوا يبتسموا في ديك الابتسامه. يلا يلا، قولوا لينا. اللي فرحان يكليكي في الابتسامه، اللي ما عجبوش الحال يبكي. لا، واحد 300 ديما كتبكي الفقيه، هذيك ديما ياك. هذيك خلق الله ديما باكيه. لا، حنا نشوفوا دابا الاغلبيه لا، ديما تتبكي. الامارات 4300 ضاحكة و600 باكيه. المهم تبارك الله الاغلبية ضاحكين، تبارك الله. غير حسدونا وصافي، غير حسدونا. لا لا لا، تبارك الله. الله، الحمد لله. 5100. الله يكبر بك الفقيه. 5100 تبارك الله، 5200، 300، شو تبارك الله، كل شيء ضحك، كل شيء نشط. الحمد لله، الحمد لله. الله يكبر بك الفقيه، شكرا. والسي هشام. نعم مرتي. انت واش انت كي داير؟ رومانسي شويه؟ بزاف وحنين واحد الدرجة الى مصيبه. انا هو ديك الانسان اللي كتقول لي الوالدة وصافي بارك الله يرضى عليك، انت كتعيا. بلاتي بلاتي بلاتي، حيت كاين واحد النوع كيكون حنين قبل الزواج ومن بعد الزواج كيولي حجره. ما نكونش حنين مع الوالدة ومع اختي ومع العيال خوتي ومع هاد الناس اللي كبرت معاهم وعايش معاهم، ما نكون حنين غير واحد الفتره. لو كان الانسان كيكون عنده واحد الطاقة ديال الحنان كتسالى، ماشي واحد الانسان عنده طاقة متجددة واصلا طبعه حنين، ماشي غير كيتصنع، ماشي غير كتدفعوا واحد الحاجة باش يكون حنين، لا هو حنين بطبعه. كاين واحد النوع ديال الرجال هاكي كتعرف على شي بنت كتعجبو قبل الزواج ما كاين ها حبيبه كبيده، je t'aime mon amour، coucou mon bébé، je t'aime à la folie. ها فيهاش الطبيعة. ها كيسنيو داك العقد، ها كيضربوا اللقوه يا خويا. ما فيهاش هاد الطبيعة نهائيا. انا باش ندخل انا مثلا نبقى ديك ما عمري درتها. والناس هنا كلشي كيقول لك كتبان درويش اخويا، ما تقدرش دبانه. والله حتى كيبان درويش تبارك الله. طيب. الله يكبر بيكم. شوف، هذا عمره وقع لك معاه مشكل؟ ان شاء الله. والله والله حتى واخا نكون انا الغلط راه تعلمت الاعتذار، واخا تكون غلط راه هذه معلمه غير باش تفك وتخلي العجلة تزيد لقدام. Exactement. بصح الانسان ديما يخلي الماء منين يدوز. اللي يلا خديجه، خويا هشام. شكرا اخي، الله يكبر بك. Abonner. درت لي abonner، bien sûr درتها. ديري abonner والله يسهل عليكم، ولا تفاهمتوا قولها لينا. Bien sûr، والله الا بقى انت الاول. انا راه دخلت عندكم جوج. انت شوف سي. انا دخلت عندكم جوج باش ما كنقولوا لي. انت خويا في مرتبه. لا، ami قديم انت الفقيه، ami قديم. ما عنديش الاب. مرحبا. والله. حتى انا. الله يكبر. الله يحفظك، الله يحفظك، الله يسهل عليكم. امين امين، الله يسر. تحياتي لكم. بلاتي نشد الفقيه باش.